بسم الله الرحمن الرحيم. شني هداك في قبابة. بسم الله الرحمن الرحيم. شني هداك في قبابة. متتبعي العزاز، متتبعي الغاليين، شوفوا معايا هذا الفيديو. واش نتوما تصدمتوا ولا انا اللي تصدمت بوحدي؟ شوفوا معايا هذا الفيديو ديال نعيمه البدوية كتحرف القران الكريم. عرفتوا شنو هو كلام الله؟ كتحرف القران الكريم وكتعير في الفقهاء. الفقهاء معاهم اللعب. فقيه قاري القران الكريم وقاري القواعد ديال القران الكريم، راه ماشي يجي يلعب بكلام الله. هذاك راه كلام الله سبحانه وتعالى، ماشي ديال اللعب، ماشي يجي يلعب بالدين. الدين خصنا نخلوه، عرفنا نهضروا فيه نهضروا فيه، ما عرفناش نتسوخروا اللور. علاش سبحان الله العلي العظيم كيقول لك العلم نور والجهل عار. الجهل عار، والجهل لا جا مع الفلوس كارثة عظمى. عا كيصيفطوا لها الصفر، الصفر الصفر، لوحوا الصفر لوحوا الصفر لوحوا الصفر الصفر الدولار. او نسات المبادئ المغربية ونسات هذاك الدين ديالنا. او جالسة قبابه وبغيتي القبة وكتقلبي عليها، ان شاء الله غتزوريها بنتي البدوية. انا كنقولها لك من هنا، والله ما تمشي تزوري ديك القبة اللي كتسولي عليها، غتزوريها. راه هذا الدين ديالنا، هذا القران الكريم، انت جالسة كتحرفي لنا فيه. انا ما فهمتش دابا هادي كتعيب الفقهاء، كتحرف في الدين، ما عرفتش. ونعطوها غير المعوذات، والله ما تعرف تقولهم مقادين. الا كانت حافظه المعوذات انا نصيفط لها 10 دولار، 10 دولار نصيفطها لها من هنا من المغرب، ما نحتاجش نصيفطها لها من اوروبا. وناري ومالكم جهلتو، وناري الفلوس تخلي بنادم ينسى المبادئ ديالو، وينسى الكرامة ديالو، وينسى القيم علاش تربى، يدفع كل شيء. راه كل شيء نتساهلوا فيه الا الدين. راه الدين هو اساس الانسان، الدين هما الاخلاق ديال الانسان، الدين هو النبض القلب ديال الانسان. وكنشكر كاع الناس اللي كانوا ضد نعيمه البدوية انها تحرف القران الكريم وتحرف الدين. كنشكر اخت سعيدة، وكنشكر خويا الزروالي، وكنشكر الاخت مولات الماسك، وبزاف الناس كنشكرهم من هذا المنبر هذا. لا حنا واش حنا كنحاربوا في هذا الشيء وانت زايدة لنا فيه. راه داكشي الخوت والخواتات علاش قلت راه خاص يكون تحقيق في اليوتيوب، راه خاص اليوتيوب يتراقب، ماشي اجي حل كاميرتك وبدا يلاه زبد يلاه جبد يلاه جبد يلاه جبد، ما عارفاش كتقول. راه القران الكريم راه عنده القواعد ديالو، القران الكريم راه عنده الثوابت ديالو. راه دوك الفقهاء راه ماشي كيجي وكيبدا كيقرا، راه كل ايه وعندها القواعد ديالها، وكل ايه وعندها الثوابت ديالها. وانت عابرك قبابه قبابه، بيت شي قب يتخرق عليك، بيت شي قب ان شاء الله يتخرق عليك، غيعيطوا عليك ان شاء الله في القبة تزوريها، القبة الكبيرة، القبة الكبيرة غتزوريها ان شاء الله باش تعلمي هاد المرة ما تطاوليش على الدين.